آي آي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي أينما كنتم، أهلا بكم إلى فيديو جديد. تحية كبيرة عطرة لجميع المتابعين، وتحية للمغاربة، لمغاربة الخارج أينما تواجدوا. إخواني أخواتي، جبت لكم واحد الفيديو ديال ممكن نسميها كذبة أبريل قبل الوقت ديالها. نخليكم تتابعوا إخواني أخواتي ونرجع لكم من بعد. هنا وعلى مستوى مركز الطرود البريدية بمطار هواري بومدين الدولي، يقف أفراد الجمارك على العديد من الطرق الاحتيالية لتمرير وتهريب مختلف الممنوعات. دابا الغريب في الامر الاخوان انهم تيكذبوا الكذبه، تيكذبوا. واحد الانسان تيكذب وكيصدق داكشي اللي تيقول. زعما تتشوف راه كاينه القوة الامنية ديالهم وداك الشيء مصور في المطار زعما بجميع الوسائل ديال ضبط شي حاجة مسروقه ولا ضبط واحد الحاجة مهربه. نتابع الاخوان الفيديو. عندنا هنا طرد مشبوه هنا في zoom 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 zoom، عاود رجع لور، عاود رجع لور. c'est bon، c'est bon. هذا الطرد يخضع الفحص العيني، donc نشوفوا واش كاين فيه. طريقة ملتوية وقفنا انتم راه محترفين في تمثيل الرسوم المتحركة، حيت هذا ماشي فيلم، هذا رسوم متحركة. عليها رفقة أفراد الجمارك كانت تهدف إلى سرقة تراث الجزائر. إين تراث الإخوان عندكم؟ إين تراث؟ التراث الوحيد اللي عندكم هو أنكم استيلاء و سرقة ونهب مآثر تاريخية ديال الناس، وداكشي تيتعبوا عليه الناس وتيقادوه، كتحاولوا نتوما تنسبوه لراسكم. هادشي راه ماشي، ما عندكم لا تراث لا تاريخ لا جغرافيا بهاد الشكل هذا. ما عندكم لا تراث لا تاريخ لا جغرافيا، حتى جغرافيا والله ما تكتبوها، لا تربية وطنية حتى هي والو. لأنكم فقط تدعون أنكم جزائريين غير بالكلام، لكن بالأفعال وداك الشيء راه ما كاين لا جزائري لا ستة حمص. لاحظنا في عدد أو واو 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 على التراث الجزائري. بعد الاطلاع على هذا الشيء اللي تسرق، هذه راه غير زبالة، غير كنا خليتو هذاك يحيدها لكم من تما. هذه الاخوان غير زبالة، هذه حيدتوها مشي دوش ولا مشي بلاصة محيده وغادي تلاح المهملات. اما الزليج المغربي راه بزاف عليكم. شوف الزليج المغربي. تيدخل بنادم تيشوف هذا المنظر بالاحمر وب le gris بالابيض بالخضر، تيبقى تيشوف ما تيفهمش. قال لك زعما واخا تبي واخا تبي تقلد الزليج المغربي ما غاتفهم والو، غادي تدوخ، غادي تدوخ المدير، غادي تدوخ. هذا قلوط. المربع بالقلوط. المربع هو هذيك قبلت. هذا هو هذا. من المرات أن بعض شبكات التهريب تقوم بتفكيك بعض المعدات الحساسة وإرسالها بصفة مجزأة عبر وسائل النقل الجوي، عبر الطرود البريدية وطرود المتعاملين الاقتصاديين، ناهيك عن تهريب العملة وكذلك القطع النقدية، بالإضافة إلى عملية نوعية أنجزتها مصالحنا، وهي عملية تهريب قطع من الخزف التي تعود إلى العصر العثماني. العصر العثماني. وعلى كذبة كي دايرة كذبة ابريل ديال لكم الاخوان، كذبة ابريل قبل وقتها. والعصر العثماني انتم كاع مازال ما كاينين كاع، من 1962 فاش لقاتكم فرنسا لهاد الجهة اللي كاينين صافي نتوما، ولا كتكذبوا على الميتين. اما الحيين راه كاينين، والتاريخ ديالكم ما كاينش كاع، ما كاينش، ما كاين لا عثماني لا فينيقيين. عندكم نتوما من فرنسا لهاد الجهة. السلام عليكم. حيث تم تجميعها على مستوى ولاية وهران من طرف أحد المخالفين، اللي كان مشترك في العملية مع رعايا مغربيين. غادي نقيدو السمية ديالك، غنقيد السمية ديالك، غنقيدوها. هي دافك قيد السمية ديال السيد هذا، هذا راه لقى سميتو ديال الجزائر بغيت تسرق، قيدو. والله ينعلي ما يحشم. اذا الاخوان، دائما اي حاجة تسبيو في المغرب. دابا قال لك راه لقاو مع رعاية مغربيه، والمغرب واقف لكم هنا، ما بغاش يهبط، واقف لكم هنا بحال الشوكه، بحال راه ما عمرنا غادي نهبطوا لكم. والمغرب حسن منكم قديما وجديدا ومستقبلا ان شاء الله الرحمن الرحيم. الى هنا اخواني اخواتي ناتي الى نهاية هذا الفيديو. شكرا لكم على حسن الاصغاء والمتابعه. ما تنساوش تابوناو معنا، ما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش دائما يوصلكم جديد، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، ودعمونا باش دائما لكي نقوم دائما بنشر الجديد. شكرا لكم بزاف وطابت اوقاتكم.